شاء الله تكونوا بخير. ودور بوبينا يا صحيبي دور. تحياتي لكم، تحياتي للجميع. غبنا ما كاش جديد، لازم تغيب جديد. جيت نقول لكم عليه تاع الحراقة خاوتنا اللي عندهم l'aide médicale واسمه ماشي l'aide médicale، اللي عندهم droit في la carte solidarité transport. كيما عرفتوا في العام هذا والعام اللي فات طلبوا منهم الورقة تاع les impôts باش يعطيو لهم solidarité transport، باش ما يخلصوش كاع 100%، يخلصوا غير نص 50%. كانوا يطلبوا لهم الورقة تاع les impôts. الان عندها واحد 3 سمان ولا شهر، الله اعلم، 3 سمان ولا شهر، الورقة تاع les impôts نحاوها ça y est. دوكا باش تخدم la carte solidarité transport لازمت لك غير l'aide médicale، هذا ما كان طبعا و l'adresse، هذا واش لازم لك، وتدومونديها في ال site تاعهم تاع solidarité. ال site تاعهم راه في اول تعليق، ال site تاع la carte solidarité transport راه في اول تعليق. تدخل لل site هذاك، تدير créer un compte، ومن بعد تبع الخطوات، سهلة ماهله، ماهيش حاجة صعيبة. demander، دير demande تاع solidarité transport. لازم يكون عندك déjà pass Navigo باش تعطي لهم ال numéro تاع pass Navigo، l'adresse، باش هكذا يبعثوا لك بريال الدار. ما ولاوش يطلبوا ورقة تاع les impôts، ورقة تاع les impôts نحاوها عندهم واحد الشهر. راني retard انا شوية على كل حال باش نقول لكم، mais معليش، راني قلت لكم دوكا l'avance. Voilà، بصحتكم. كي نحاو لكم ورقة تاع les impôts بزاف ناس غادي يديروها، parce que كاين بزاف ناس ما كانش عندهم وحصلوا كيفاش يديروا ورقة تاع les impôts. هكذا خويا، هذا حبر يفرح déjà خاوتنا باش يعودوا يخلصوا transport moins la moitié، ولي يخلص 75 اورو عاد يخلص غير 36 اورو ولا شحال، وراه à l'aise. هيا يا خوتي، كاش ما يكون كاش جديد ولا راني نعلمكم شوية. انا هنا، voilà. تحياتي سكان واد رهيو. اي اي خلوني بصح احمد ربي ليك. fort fort fort. نشوفوكم ان شاء الله. السلام عليكم.